السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. اليوم جيتكم بخرجه في الليل، فين تيفرقعوا داكشي داك ديال التفرقع ديال ليلة راس العام، وقلت علاش لا ما نشاركش معاكم. خرجنا اميره شوية تفرج شوية، وقلت نشارك معكم هاد الاجواء هادو هنا في طورينو. ما كناش كنخرجوا الصراحه، ما كنخرجوش ديما. داك العام لقاني في الخدمه، كنت خدامه داك العام، وهاد العام الحمد لله ما خدمتش في الليل. قلت والو، خدمة الليل حيدتها، وليت نخدم مع في الصباحات صافي. ايوا قلت علاش لا ما نخرجوش اميره ونشاركوا معكم هاد المفرقعات اللي داروا اليوم. داكشي غزال ان شاء الله غادي تشوفوه. هنايا تنشد لكم على ال centro ديال طورينو، شوفوا كيفاش داير. وهنا كاين داك الواد بو، هذه راه قنطره، هذه حنا غاديين فوق القنطره، وكاين هذاك الماء راه كيبان هكاك الضواو تحت الضواو، وحنا غاديين فوق القنطرة قاطعين وغادي نمشيو لل centro ان شاء الله. حنا كنا غاديين ل piazza كاستيلو، però وصلنا تما كاينه لقيناهم سادين هذيك البلاصه، لقيناهم شادين حيت تيدخلوا عيد دوك اللي من prenotati صافي. وحنا كملنا درنا دويره وهكاك ورجعنا. هنايا تنصور لكم، تنصور هذيك la Mole Antonelliana، بلاصة طويله، barrage، برج طويل مسمينو Mole Antonelliana. وهنا جات اميره باغا تصور حداه صافي. وهنا مع ديك 11:30 هكاك بداو هنا تيفرقعوا، تيشعلوا داكشي ديال الالوان وداكشي ديال المفرقعات. ونخليكم مع الفيديو، ما تمشيو فين، غدوزوا معايا لقطات زوينين ان شاء الله. Speriamo quello sta bene. علاء. صافي من بعد ما ضربت 12 بداو تيفرقعوا بزاف. راكم شفتوا معايا، راني شاركت معكم كلشي ان شاء الله. كنتمنى لعجبكم هذا الفيديو، تكونوا استمتعتوا معايا في هذه اللحظات زوينين، ودخلتوا بليلة زوينة، بعام جميل ان شاء الله عليكم بالصحة يا ربي. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تصيفطوه للاحباب والاهل ديالكم، تشاركوا معاهم حتى هما، وما تنساوش ديروا لي like. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.